ازدادت حجم الاستثمارات في عالم كرة القدم خلال السنوات الأخيرة، مما دفع أغنى المليارديرات حول العالم للاتجاه نحو الاستثمار في كرة القدم، بفضل ما تتمتع به كرة القدم من شعبية وتأثير واسع في جميع أنحاء العالم. وقام العديد من رجال الأعمال بضخ أموالا ضخمة في النوادي التي يمتلكونها. لذلك قررنا أن نعرض عليكم خلال هذا المقطع ترتيب أغنى 10 مالكين للأندية في عالم كرة القدم لسنة 2019، وجاءت القائمة كالتالي. في المركز العاشر، جون فريدريكسون. ولد في 10 من مايو عام 1944 في أوسلو في النرويج. هو شخصية أعمال ورائد أعمال قبرصي ونرويجي. سمي سابقا بأغنى رجل في النرويج قبل أن يحصل على الجنسية القبرصية، وأصبح اليوم أغنى رجل في قبرص. ويملك هذا الملياردير نادي فالرينغ النرويجي، وتبلغ ثروته حوالي 11.3 مليار دولار. في المركز التاسع، فيليب أنشوتسا. هو رجل أعمال الملياردير الأمريكي الذي يمتلك أو يسيطر على العديد من الشركات في مجموعة متنوعة، بما في ذلك الطاقة والسكك الحديدية والعقارات والرياضة والصحف والأفلام والمسارح والساحات والموسيقى. ويملك الملياردير الأمريكي نادي لوس أنجلوس جالاكسي، كما حصل على وسام الشرف في مسابقة كرة القدم الوطنية لمساهمته في نمو كرة القدم في الولايات المتحدة الأمريكية، ونجاحه في استقطاب نجوم عالميين مثل ديفيد بيكهام وستيفن جيرارد وزلاتان إبراهيموفيتش للنادي، الذي فاز بكأس الدوري الأمريكي 5 مرات. وتبلغ ثروته الإجمالية حوالي 11.5 مليار دولار. في المركز الثامن، لاكشمي نيفاز ميتال. ولد في 15 من حزيران من عام 1950. هو رجل صناعة هندي، ويعد أغنى شخص في الهند، ومنذ العام 2005 وهو أغنى شخص في المملكة المتحدة. ويمتلك الملياردير الهندي نادي إنجليزي، ويتمثل في نادي كوينز بارك رينجرز، وتبلغ ثروته الإجمالية حوالي 11.8 مليار دولار، إلا أن بعض الصحف الأخرى قدرت ثروته بأكثر من ذلك. في المركز السابع، علي شير عثمانوف. ولد علي شير عثمانوف في 9 من سبتمبر من عام 1953 في محافظة نامنغان الأوزبكية. هو رجل أعمال روسي من أصول أوزبكية، كما أنه صاحب دار الطباعة والنشر كوميرسانت، كما أنه أحد مالكي قناة موز تي في الروسية، كما أنه أحد مالكي نادي أرسنال الكروي في لندن، حيث يمتلك حوالي نسبة 27% من أسهم النادي اللندني، أي نحو أزيد من 194 مليون جنيه استرلينية. واحتل المركز السابع في القائمة بثروة بلغت حوالي 19.4 مليار دولار. في المركز السادس، باول جاردنر ألين. ولد في 21 من يناير من عام 1953، وتوفي في 15 من أكتوبر من عام 2018. هو رجل أعمال أمريكي قام بإنشاء شركة مايكروسوفت بالمشاركة مع بيل غيتس، كما يعد من عباقرة العالم بنسبة ذكاء تبلغ 170، كما يمتلك أكثر من 40 شركة تقنية، بالإضافة إلى 3 فرق رياضية، وهي سياتل سي هوكس وبورتلاند ترايل بلايزرز وستايل ساندرز. واحتل الملياردير الأمريكي المركز الأول عام 2010 كأغنى رجل في العالم، وتقدر ثروته الحالية حسب مجلة فوربس حوالي 20.3 مليار دولار. في المركز الخامس، جورج سوروس. ولد في أغسطس من عام 1930. هو رجل أعمال ومستثمر هنغاري ذو الجنسية الأمريكية. هو أحد الناجين من المحرقة النازية في الحرب العالمية الثانية، ويعتبر من أغنى الرجال في أمريكا. وفي عام 2014 حل جورج في المرتبة 27 لقائمة فوربس لأغنياء العالم، كما يعتبر جورج مالك نادي مانشستر يونايتد الإنجليزية، وحل خامسا في قائمة أغنى مالكي أندية كرة القدم، وتقدر ثروته بحوالي 24 مليار دولار. في المركز الرابع، فرانسوا هنري بينالتا. هو رجل أعمال فرنسي مشهور من مواليد عام 1962 في مدينة رين الفرنسية.
هو الرئيس التنفيذي ورئيس مجلس إدارة لشركة غريتنغ القابضة، كما أنه المدير العام والتنفيذي لشركة غوتشي الشهيرة. ويملك هذا الملياردير الفرنسي نادي ستادرين، وحقق كأس فرنسا لسنة 2019 على حساب باريس سان جيرمان، وقدرت ثروته برفقة عائلته بحوالي 31 مليار دولار، ليحل رابعا في قائمة أغنياء ملاك أندية كرة القدم. في المركز الثالث الشيخ منصور بن زايد آل نهيان، ولد في 20 من أكتوبر من عام 1970. هو نائب رئيس مجلس الوزراء ووزير شؤون الرئاسة في دولة الإمارات العربية المتحدة، وهو أحد أبناء صاحب السمو الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان. اشترى الشيخ منصور نادي مانشستر سيتي منذ عام 2008، وفاز بأربع ألقاب في الدوري الإنجليزي الممتاز والعديد من الألقاب الأخرى، كما يمتلك أندية أخرى على رأسها نادي نيويورك سيتي الأمريكية ونادي مالبرون سيتي الأسترالية، كما أنه عضو شرف فخري في عدد من الأندية الرياضية أبرزها نادي الأهلي السعودية. ويشغل منصب رئيس مجلس إدارة نادي الجزيرة الرياضية في أبو ظبي، وقد أحرز النادي العديد من الإنجازات، منها بطولة الدوري العام للمحترفين وكأس رئيس الدولة لكرة القدم، والعديد من الألقاب في ألعاب جماعية بعد تولي إدارة النادي، نظرا للمجهودات المبذولة. وتبلغ ثروة عائلة منصور ما يقارب تريليون جنيه استرليني، أما ثروته الشخصية المقدرة تبلغ بحوالي 34 مليار دولار، ليحل ثالثا في قائمة أغنياء ملاك أندية كرة القدم. في المركز الثاني أمانسيو أورتيغا، ولد في 28 من مارس من عام 1936. هو رجل أعمال إسباني، أنشأ مجموعة إندايتكس، وهي العلامة التجارية الأم التي يندرج من ضمنها جميع العلامات الأخرى مثل زارا الشهيرة. ويعتبر أمانسيو أغنى رجل في أوروبا حتى نهاية عام 2015 حسب مجلة فوربس. كما يمتلك نادي كرة قدم يمارس في دوري الدرجة الأولى الإسبانية، وهو فريق ديبورتيفو لاكرونيا، وتبلغ ثروته المقدرة بحوالي 62.9 مليار دولار، ليحتل المركز الثاني في قائمتنا. في المركز الأول كارلوس سليم الحلوى، ولد كارلوس في 28 من يناير من عام 1940 في مدينة مكسيكو. هو رجل أعمال مكسيكي من أصل لبناني، يعمل في مجال الاتصالات، وهو أغنى شخص في العالم ل3 سنوات على التوالي حسب ما أفادت مجلة فوربس. بالرغم من أنه واحد من بين أغنى أغنياء العالم، إلا أنه يعيش في المنزل نفسه منذ 40 عاما، ويقود سيارة قديمة، كما أنه لا يركب طائرات خاصة ولا حتى اليخوت الفاخرة، ويشارك دائما في النشاطات والمشاريع الخاصة بمكافحة الفقر والأمية، ويحرص دائما على توفير الوظائف والثروات من خلال الاستثمارات التي يقوم بها. ويعد أغنى مالك أندية كرة قدم في العالم، حيث يمتلك 3 أندية هي ريال أوفيدو الإسبانية ونادي ليون وباتشوكا المكسيكيين. وتبلغ ثروته الحالية ما يقدر بأزيد من 86.3 مليار دولار. وعربيا حل ناصر الخليفي مالك نادي باريس سان جيرمان الفرنسي في المركز الثاني عربيا، بلغت ثروته المقدرة بحوالي 8.3 مليار دولار. ومنذ أن أصبح رئيسا للنادي الباريسي في عام 2011 عندما تولت شركته القطرية للاستثمار الرياضي السيطرة، ساهم الخليفي في توجيه باريس سان جيرمان إلى قمم جديدة، حيث فاز بلقب الدوري الفرنسي 6 مرات، ونال لقب الكأس في 4 مناسبات خلال السنوات ال6 الأخيرة. وقد تم إنفاق أكثر من 451 مليون دولار خلال الصيفين القبل الماضي للتعاقد مع النجمين البرازيلي نيمار دا سيلفا والفرنسي كيليان امبابي، في أكبر صفقتين من حيث التكلفة المالية على الإطلاق في تاريخ كرة القدم. كما قام في صيف 2019 بجلب لاعبين مميزين على رأسهم نجم انتر ميلان السابق ماورو إيكاردي، بالإضافة إلى الحارس المخضرم كيلور نافازا قادما من صفوف ريال مدريد. لماذا الاشتراك في قناة أحداث وأسرار؟ بمجرد الاشتراك في قناتنا سنأخذك في عالم مليء بالمتعة والثقافة والترفيه. انضم معنا لملايين المتابعين شهريا. كن أول المتابعين لكل ما هو مشوق وغريب. فيديوهات ثقافية، ترفيهية، وثائقية ودينية. أحداث وأسرار
طريقك إلى المعرفة.